السلام عليكم اخواني. اليوم نشوفوا نموذج ديال اللي كيدوز منه امتحان رخصة السياقه سنة الفقه، يعني فيه زيكزاك، فيه 8 مراحل ديال المستوى الاول، المستوى الثاني و point mort، deuxième، troisième، كنحكوا رويضه وكنديروا point mort. اليوم نشوفوهم. اول حاجة نشوفوا واحد النبذه هنا على الموتور بالنسبة للاشخاص اللي ما كيعرفوش، شوفوها، تفضلوا معنا. هنا اول حاجة كندوروا الساروت، كنوقفوا بالشريطه، كنوقفوها بواحد المتر هو متر، لكن الطرق starter هو هذا، كلشي معروف. هذا الوضع والتقابل هنايا، سينيالات، klaxon، coup de phare، هادشي معروف عند الدراري كاملين الحمد لله. ديال الدراري كاع كاملين كيسوقوا، كنوريهم غير المراحل اللي كيدوز منها ال permis ديال صنف A. صنف A كتسوق به صنف A وال AM جوج، موتور صغير وموتور كبير. غنقولوا بسم الله، نديرو premier من تحت place كطلع في point mort، الضربة الفوق كطلع point mort، premier تحت. هنا كما قلنا كنبداو بال zigzag. ال zigzag ما كنحاولوا ما نتبعوش هاد الخطوط اللي مرسومين في الارض، هاد ال schéma كنزيكزاكيو على les plans اللي كاينين في الارض ما نقيسوهمش، وكنبداو 8. هنا الزيكزاك دابا كنبداو 8. ال schéma في الارض ماشي ضروري نمشي فوق منها 100%، يمكن لي نخرج ندخل ما كاين حتى مشكل، غير ما نحطش رجلي في الارض وما نقيسوش هاد الخطوط الصفر. كنقرب الخط الاصفر مزيان وكنكبر الدورة ديالي وكندور. هنا ملي تكون دايرة شتي الموتور غادي يلعب بيك، يمكن لك تكسيري واحد شوية وكتمشي rond-point. راه داك ال rond-point عاوتاني يمكن لك تخرج موراه ماشي مشكل، واحد 4 متر 5 متر كتخرج كتكسيري، كدير deuxième، كدير troisième، من troisième ل deuxième، من deuxième point mort. voilà المراحل اللي كندوزو منها هي هادي كما شفتوها، deuxième، troisième. كتكون المرويضه ملي كنبغي نفراني كتكون المرويضه غير بحال هاد الطريقة هادي، ضرب كضرب حتى لتحت وكتطلع صافي، كتخرج على point mort ديالك من troisième ل deuxième، deuxième واحد التكيكه كنحطوها point mort، كتوقف بحال l'embrayage بحال هكا. voilà كما قلنا كندور premier، deuxième، troisième، من troisième ل deuxième، من deuxième ل point mort. الا ما دازش point mort كتهبط premier، عاوتاني تكيكا للفوق premier point mort. وفي هذه الحالة كنشرح بالنسبة اللي ما كيعرفوش، الناس اللي ما كيعرفوش كيتفتفوا، كيبقى يضرب لتحت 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 بزاف، كيوصل للشرطة ما كيجيبش point mort. راه بامكانه يوقف بحال هكا، عنده الحق يوقف ويقلب على point mort بشوية عليه ويزول يديه على l'embrayage. وبالتوفيق للجميع.